السلام عليكم. بغيت نتشارك معاكم قصتي وخا داز عليها سنين وتقدر تخلي بزاف ديال الناس يشمئزوا مني ويلوموني وما يتعاطفوش معايا كاع، ولكن بغيتها تكون عبرة للبنات وخصوصا الامهات باش ما يغلطوش وما يطيحوش في نفس الغلط ديالي اللي ضيعت به حياتي وحياة ولادي. وبغيتكم تعرفوا ان الدنيا غدارة واللي مغطي بها عريان. انا سميتي مليكة، كنت عايشة في العروبية في واحد الدوار غير صغير ما كان فيه لا ما لا ضو. في داك الزمان كنا باش نمشيو للمدينة خاصك نهار وليلة، كنا كنسقيو غير من البير وكنشعلو غير الشمع والقنديل. وخا هكداك كانت الدنيا غزالة، وكان الجار يسقسي على جارو وما ينعس حتى يجيب خبارو، وفي الشدة يوقف معاه ويخبيلو أسرارو. وكنت دائما ضحكة ودايرة النية وحاجتي مقضية، حتى تخطبت بواحد الراجل كان ولد واحد عند امو على 5 ديال البنات، وكان باه ميت. ايوا تزوجت بيه وسكنت معاه ومع امو بطبيعة الحال، لحقاش حنا ناس غير في العروبية، يعني ما يمكنش يمشي يكريلي. البنات كانوا كيتزوجوا يمشيو لديورهم، والرجال كيتزوجوا يبقاو ساكنين عند والديهم، من غير هادوك اللي كيمشيو للمدينة. ايوا مشيت لداري وشديت بيتي وشديت تقاري، ولكن مع من عقوزتي كانت واعره بزاف وكتنقر عليا بزاف. وخا كنت كندير داكشي اللي كطلبوا مني كامل، من شقا والطياب والتشطاب وعجين الخبز ونحلب البقر ونشطب ليهم ونمشي نسقي الماء وما نخلي ما ندير. وراكم عارفين الشقا ديال العروبيه ماشي بحال المدينه. وكانت كتبقى تمعني عليا وكدير داك الشغل ديال الهضره مع خالتي والمعنى على جارتي، وتقول الزرع غير ماشي هو ينقص، وتقول يا ربي السلامه، واش الزيت كنشربوه نبيدو ما كيدوزناش حتى 15 يوم. وهي كانت كتلمح لي زعماك انا كنسرق النعمه وكنديها لوالديا. على داكشي كنت فوقاش ما كنكون ماشيه عند والديا كنوصل حدا الباب، ومع هي بطبيعه الحال كتكون قابله مع الباب حاضياني، وكنزول الحزام ونبقى نعلي في حوايجي قدامها باش نوريها زعما راني ما هزه والو، ونبقى نعلي في يديا ونفض في حوايجي ونقول لها انا خالتي ماشيه لدارنا. وهي كتبقى ساكته ما كتردش عليا، ما كيعجبهاش الحال، لحقاش هكذا ما غتقدرش تنزل عليا شي باطل. وكانت عاوتاني كتعمر ولدها عليا وتقول ليه مراتك كترد عليا الهضره ومراتك دارت ومراتك فعلت، حتى كيتكره ويبدا عليا بالضرب. وبلاص ما تفرق كانت كتبقى تقول لي ايوا انت هي اللي درتيها لراسك. وتمنيت كنت عايشه غير بوحدي مع راجلي، ولا نعيش مع وحده ما كتسواش وبكلامها كتركب فيا الوسواس. ايوا حملت بولدي الاول وهي غير زايده فيه وما كتهنى حتى تشوفني كناخد العصا وخا انا حامله. ايوا ولدت ولدي الاول وفرحنا به، ووالديا هما اللي داروا ليا السبع، وجابوا الحولي والكاطو وجابوا الطحين والسكر وداروا كاع داكشي اللي كيدار في العروبيه، لحقاش في التقاليد ديالنا السبع الاول والدين المراه هما اللي كيديروه. ايوا داز كلشي الحمد لله مزيان، واخا ما غيخطاش شويه ديال النكير وحشيه الهضور ديال عكوزتي. ايوا مشات ايام وجات ايام وتزادوا عندي جوج ديال الدراري من غير الكبير اللي كان وصل ل7 سنين. كانوا بداو كيبانوا عليه شي حوايج في الشكل وعمرني ما سمعت بيهم، مع انا ما قارياش ولا حتى باه. كان كيتعصب بزاف غير بوحدو ويبقى يضرب فيا ويهرس اي حاجه جات قدامه، وما يبغيش يسمع الصداع ويضرب خوتو. كان عنده مرض التوحد، المرض اللي كان مازال ما تعرفش بزاف حتى عند الناس اللي قاريين، فما بالك غير في دوار صغير واغلبيته ما قارينش. وتماك في الدوار كانوا كيعتبروه ماشي طبيعي، وكاين اللي كان كيعتبروه حمق كاع. وهاد الشي وهاد المرض انا عاد سمعت به مؤخرا. المهم واحد النهار المشؤوم وهو اللي غيغير المسار ديال حياتي. فقت في الصباح كما العاده كان راجلي مشي يخدم في الفلاحه، وانا درت الشقه ديال الدار كامل. كنت عييت بزاف مع تماره ديال الدراري وخصوصا هذاك الكبير اللي كان مساولني. وهي تدخل عكوزتي من بعد ما كانت مشات عند بنتها وبدات عليا. قال لك ما نعرفت شكون اللي قال ليها انا هضرت بنتها بالعيب، وبدات كتعايرني وكتحلف فيا وتقول لي يا بنت الهم واش وحده بحالك غتجبد ليا بنتي على فمها. ايوا ما حسيت براسي حتى بديت عليها حتى انا بالمعيور والسبان، وهضره منها وهضره مني. وولدي الكبير كان قدامي كما العاده ما كانش كيتفرق عليا ماشي بحال خوتو الصغار.
وهو كما قلت لكم مريض وما كيتحملش الصداع. بدا كيصرخ ويضرب فيا، وانا بلا ما نحس براسي دفعته وهو يجي على راسو على واحد الدرجه. تماك هزيتو كنجري وبديت كنمسح الدم من راسو وكنفيق فيه، ولكن لا حياة لمن تنادي. كان مول الامانه دا امانته. ايوا بقيت كنصرخ وكنضرب في خادي وفي وجهي وكنقول اويلي قتلت ولدي، الله ياخد فيك الحق شطماطه، الله ياخد فيك الحق دنيا واخره. كان واحد الاحساس خايب بزاف، حسيت براسي ضعت صافي في ثانيه وحده، بقيت لا دنيا لا اخره. تماك هي قربات وبدات كتقول لي صافي سكتي صافي سكتي غتفضحينا، وهي تقول لي هذا مكتوب الله وكيتصرف، الولد مات دابا وما غنرجعوش وحتى واحد ما شافنا. وهزات ليا الولد من حجري ومشات كتجري على واحد البيت اللي كنا كنحطو فيه غير العواد والحطب، وقالت لي صافي غندفنوه وغندفنو سرنا معاه. والولد جا نهارو وكان مكتاب عليه يموت هاد النهار، واللي في عمره مد ما يقتلو حد. انا ما نكذبش عليكم، ما كنتش عارفه نتصرف، كان بقى فيا راسي كتر من ولدي. هو على الاقل مات وتهنى، ولكن انا غنضيع وغنمشي ندوز حياتي في الحبس وغنخلي ولادي مورايا. على داكشي ما هدرتش وكنت مرفوعه، خليتها غير هي تتصرف وبقيت كندير غير داكشي اللي قالت لي عليه. كون كان يرجع بيا الزمان ما كنتش نتبع عكوستي ونضيع راسي. ايوا وصاتني وقالت لي مين يجي باه ما تقولي والو، دخلي نعسي وما تبيني والو هاد الليله. والدراري اصلا هو كيدخل عيان ومهلوك، الا تلاقى شي واحد فيهم كيسلم عليه، ولا ما شاف حد ما عنده غرض مع هما كانوا كينعسوا مع جداتهم. ايوا مشيت نعست بحالي ولا درت راسي ناعسه، وطلعت لي الحمى البارده وبديت غير كنترعد من الخوف. وكان الاحساس بالخوف غالب الاحساس بالحزن على ولدي اللي مات ليا. ومين جا راجلي قالت لي راها مريضه وضربها البرد، وعطاتو ياكل ومشات دخلت لبيتها على اساس الدراري كاينين بثلاثه بهم معاها. ولا غدا في الصباح خلاتو غير مشى يخدم على راسو، وهي تقول لي سمعيني مزيانه مالكه دابا، الولد مات واللي عطا الله عطا، غندفنوه في بيت ديال الحطب، ومن غيجي غنقولوا لباه غفلنا وخرج بوحدو وما رجعش، ومعه هو كان مريض ما كناش كنخليوه يخرج بوحدو كاع. ايوا قالت لي غير شويه ونبداو ندورو ونخرجو نسقسيو ونقولوا للناس الولد خرج وما رجع. وانا اصلا ما كان عندي حتى اختيار، كنت عارفه ولدي صافي ضاع، ولا ما درتش هادشي اللي كتقول لي عليه غنمشي للحبس. واصلا ما نكذبش عليكم انا ما عرفتهاش علاش كتعاونني، واش لحقاش حست انها كانت السبب وعرفتك كانت خلاتني وعطاتني الثقه ما كنتش غنوصل لهاد المواصل، وكون ما بقاتش كديها في الهضره اللي كتدي وتجيب ما كانتش غتوصلني للعيب. المهم غسلاتو ودفناتو في البيت ديال الحطب في واحد البلاصه مع الحيط، وحطات عليه واحد الصندوق كبير وعاد الحطب والعواد. ومين جا راجلي في العشيه درنا داكشي اللي قالت لي عليه. ايوا مشى بدا كيسول عليه في الدور كامل، وحنايا كنديرو راسنا كندورو، وبدا الوقت كيدوز ومشات ايام وجات ايام، وبدا الموضوع كيتنسى، خصوصا في داك الزمان ما كانش هادشي ديال دابا، ما كيديروا لا بحث لا والو. واصلا كان عندنا غير المقدم في الدوار هو اللي كيوصل الاخبار، الا كان شي مشكل كيمشي للمدينه مره في السيمانه وكيبلغ على شنو واقع في الدوار. وهو كان اصلا ما وصلهاش كاع للمخزن وما قال لهمش راه كاين شي ولد صغير تختفى، خصوصا ولدي مسكين كانوا كيعتبروه ماشي طبيعي وحمق بالنسبه لهم. المهم دازت 3 سنين على موت ولدي، وعكوستي حسب ليها صافي قطعنا الواد ونشفو رجليها، وقالت صافي داز الوقت وحتى واحد ما عاقبينا، وخرجت سرنا لوحده من بناتها. وكما كتعرفوا السر الى خرج ما بين جوج ما بقاش سر، وخصوصا بحال هذا فيه جريمه قتل وخادونا قسط. ايوا بنتها قالتها غير لختها، واختها قالتها غير لوستها، ولوستها قالتها غير لعقوستها، حتى لقيت راسي كلشي في الدوار عنده الخبر. ومي وصلت المقدم خاف على راسو ومشى وصلها للمخزن. ايوا جاو وهزوني من وسط ولادي وداوها حتى هي معايا،
ومن الخوف ديالي من المخزن اللي كنت عمري ما شفتهم، واصلا كنت عمري ما شفت حتى المدينه، لا انا ولا هي. اعترفت ليهم بكل شيء من اول طرشه، وحكموا عليا ب 12 عام وبتهمة القتل غير متعمد وإخفاء الجثة، وهي حكموا عليها 3 سنين ديال الحبس، لحقاش كانت مرا كبيرة في العمر واعتبروها مرا جاهلة وما كتعرفش. ايوا ما نقول لكمش على الدوار، ما بقى عندهم حتى سيرة غير على ملكة وعجوزتها، وقصتنا بداو كيتحاكاو بها الصغير والكبير. وهذاك المقدم جلاوه من الخدمة لحقاش ما كانش بلغ انه كاين شي ولد صغير تختفى. ولادي مساكن بقاو عايشين مع باهم، وبقاو كيقابلوهم ليا والديا وخواتاتي. وعجوزتي ماتت في الحبس بالفقصة والمرض، وراجلي من بعد ما ماتت امو مشى تزوج، الله يسهل عليه، انا ما غنلوموش. ايوا مشات ايام وجات ايام، وكبروا ولادي ورجعوا رجال، وانا كملت الحبس ديالي كامل وخرجت. وكانوا والديا ماتوا حتى هما، وخوتي وخواتاتي كل واحد في دارو بطبيعة الحال. على داكشي ما بقى لي رجع للدوار، ما بغيتش نقلب المواجع على ولادي ونخلي الناس يبداو يهضروا فيهم ويجبدوهم بالعيب، ويبقاو يقولوا ها هي امهم خرجت من الحبس. على داكشي مشيت لواحد الجمعيه اللي كيساعدوا هادوك اللي كيخرجوا من الحبس على الاندماج، وعاونوني وداروا لي واحد الطبيله ديال البوبوش كنسترزق بها الله. ولادي كان عندي اتصال بهم الحمد لله، وخا غير من بعيد لبعيد. ايوا بديت كنكبر وكنعيا، ورجعت مشيت لدار العجازه، لحقاش ولادي ما كانوش رباو عليا الكبده وكانوا ولفوا بلا بيا، يعني كانوا غير كيصلوا معايا صله الرحم وصافي. حتى واحد فيهم ما كان غيهزني، خصوصا بعد ما تزوجوا وكل واحد دار دارو. وهكذا غنكون دفعت ثمن غلطه درتها بدون قصد وفي ساعه غضب، والثمن كان غالي وغالي بزاف. حتى لهنايا قصتي غتكون مشات مع الواد، وانا رجعت مع الجواد. السلام عليكم.